السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الطلبة، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. معكم عبد الله الهاشمي. هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشوفوا لونسومبل ميكرو كانونيك. كنا صايبين واحد لونسومبل دي فيديو. كما كتعرفوا عندنا واحد 5 ديال لي سيري اللي كيتريطيو تولي موديل ديال اي 5. كنا هضرنا على لونسومبل ميكرو كانونيك، درنا لها تريتمون كوانتيك في تريتمون كلاسيك في الكا كلاسيك. جاونا واحد لونسومبل ديال لي كيستيون سور هاد لو تريتمون كوانتيك ديال لونسومبل ميكرو كانونيك. هداك لو نومبر ديتا اونتر ايون واحد لينيرجي انفيريور ا او، هما لو نومبر ديتا ايون واحد لينيرجي اللي كومبري اونتر او اي او بليس دين او متفقين. مي في الكا كوانتيك داكشي غنحاولو نصايبو في هاد الفيديو. حاولوا تكونسونطراو معايا الطلبه باش تخرجوا باكثر استفاده. نبداو على بركة الله en considérant un système quantique isolé. متفقين. ملي كنقول واحد سيستيم كوانتيك ايزولي اوتوماتيكمون راه عندنا واحد السيستيم راه عنده واحد لينيرجي كونسيرفاتيف. سيدي لاميلتونيان اي انديبوندون دو طون. هادي هي لا فونكسيون دو بارتيسيون ديالو زد بيتا كتكتب على هاد الشكل avec هاد التراس ديال رو ديال لا دونسيتي ايكال 1. هاد الشابو باش تنقولو راه حنا كنخدمو في الكوانتيك. كنهضر بدي زوبيراتور متفقين، ما كنهضرش بدي غروندور. كنهضر بدي زوبيراتور في الكا كوانتيك اللي هما سو فورم دي ماتريس متفقين. نبداو على بركة الله. détermination de la forme de l'opérateur density de ce système isolé d'énergie متفقين. سيدي ماشي مشكل. الدراري هنايا ملي كنهضر على الكا كوانتيك اوتوماتيكمون خاصني نعرف انني راني مطالب باش انني نستعمل هاد ليكواسيون او فالور بروبر. لا بروجيكسيون ديال لاميلتونيان sur ان كيعطينا هو l'énergie ان تاع sur le vecteur en. avec هاد l'énergie سي l'énergie ديال هاد السيستيم avec الدراري هاديك ان ديك اللي ان اللي كيخرجوا ديك لو نومبر كوانتيك برينسيبال. هادوك هما لو نومبر ديتا صافي متفقين. ايوا واحد لينيرجي انفيريور ا هادوك هما في دو متفقين. دابا غادي نشوفو كومون كالكوليو هاد فيد او وهاد غاما او متفقين. فيد او هي لو نومبر ديتا ايون واحد لينيرجي انفيريور او وهادي ايون واحد لينيرجي لي كومبري اونتر او اي او بليس ديد او. ديك لينيرجي كنسميها هي لاميلتونيان. ابليكاسيون. الدراري غادي نشوفو بارتيكول. طلبه رجعنا ليكم. قلنا كنهضروا غادي نشوفو ابليكاسيون pour واحد لا بارتيكول ليبر. كاين في لو كان الاولى غادي نصايبوه في بواط ا ديمونسيون، غادي نصايبوه في 3 ديمونسيون، غادي نصايبوه في ديمونسيون. غتحاولوا تشوفوا معايا كيفاش كنحسب هاد فيد او، باسكو ملي كنحسب هاد فيد او اوتوماتيكمون كنستعمل هاد غاما د او راه هي ديك اللي كاينه في هذه هي ليكسبريسيون ديالها اللي كاين في الكا كلاسيك. هو كاين فيه واحد شويه الاختلاف. هنايا كتجينا هي دي ديال في او سور دي دو او متفقين. هنا ماشي في ديك دلتا صغيره، دلتا عاديه في دلتا صافي متفقين. يلا نشوف. الدراري عندنا واحد لا بارتيكول كاين هنايا. كاين في واحد البوي انفيني ولا واحد لا بارتيكول ليفر متفقين. لا ريزوليسيون ديال ليكواسيون. قلنا لا ريزوليسيون دو ليكواسيون دو شرودينغر كيعطينا واحد لينيرجي. لا ريزوليسيون ديال ليكواسيون دو شرودينغر كيخرج لنا هاد الاخرى افيك لينيرجي شحال كتكون. كتكون هي بي او كاري سور دوزيام افيك هاد بي كتساوي لنا هي اش كاري كاري سور دوزيام افيك كا شحال كتجينا ان بي سور ال. انا هنا راني استعملت لي كونديسيون او ليميت فيكس متفقين. افيك هاد الان مالها الي سوبيريور ا زيرو ستريكتومون متفقين. يلا دوزو نشوفو. عقلوا معايا انا راني هنايا داير لا لونغور من 0 ل ال، ماشي من ناقص ال سور دو ل ال سور دو، من 0 ل ال. هنايا يعني هاد لي كار كاملين داخلين فيها متفقين. الدراري نشوفوا. شوفوا لينيرجي كيفاش غتولي. لينيرجي تجينا على هاد لافور اش كاري بي كاري سور دوزيام عاودت كا كاري بالاكسبريسيون ديالها. الدراري خرجت هاد الان كاري. الدراري هاد الان كاري هي لو نومبر ديتا صافي متفقين. هذاك هو لو نومبر كوانتيك اللي كنت كنقول لكم قبيلاتي عليه صافي متفقين. كتجينا ان. شنو غادي يجينا لا غاسين. غتجينا سو هاد لافورم في او سي لو نومبر ديتا اكسيسيبل اللي بور واحد بور ديال سيستيم بور واحد لينيرجي انفيريور ا او لاميلتونيان ديالو انفيريور افيك. حنا قلنا هاد ليكسبريسيون ديال الغاما هو ديد في دو سير ديد او. هنايا ماشي ديك دي صغير ديك ديال طاس صافي متفقين. هنايا تجينا هي هادي متفقين.
دونك دابا ندوزو نشوفو لا ديفيرونس اللي كاين بوغ واحد البواط ا 3 ديمونسيون و بوغ واحد لا سورفاس ا 2 ديمونسيون. صافي متفقين. دونك لينيرجي هي هادي، دونك كتجينا دونك هادي بوغ واحد لا بارتيكول ليبر، دونك راه معروفه. دونك كتجينا ان اكس كاري بلس ان ايغريك كاري بلس ان زد كاري، دونك كتجينا هي هادي. افيك الدراري شنو قلنا، هاد الان اكس و ان ايغريك و ان زد مالهم راه كبر من الزيرو. دونك شوفوا معايا تجينا ان اكس ان ايغريك ان زد، دونك هادا نديهم لهاديك الجهه وهادو نقسم عليهم. متفقين. دونك غنطيح في هاد لا غولاسيون. دونك شنو كنقول على هاد لا غولاسيون، شنو هي هاد ليكواسيون ديالاش؟ دونك سي اون ايكواسيون دان سفير دو رايون اللي هو هذا. متفقين. دونك سي اون سفير دو رايون، سي ليكواسيون دان سفير دو رايون ار لا راسين. دونك كتدخل لا راسين تاع هادشي، دونك كطيح في هاد لا غولاسيون. متفقين. دونك دابا ندوزو نحسبو لو نومبر ديتا اكسيسيبل. دونك الدراري لو نومبر ديتا اكسيسيبل في دو شحال غادي يجيني. دونك انا قلت راني خديت بعدا تينصح واحد الحاجه هنا راه غنقسم هذا واحد على 8. دونك علاش؟ حيت راني قلت شنو، راني خديت واحد لا كونديسيون بالله راني خدام في كونديسيون او ليميت فيكس. دونك ملي غادي نكون خدام في الكونديسيون او ليميت فيكس، دونك شنو خاصني ناخذ؟ خاصني ناخذ غير لا بارتي. دونك راه عندي واحد الصفير. متفقين. دونك غادي ناخذ غير لا بارتي بوزيتيف ديال ان اكس ولا بارتي بوزيتيف ديال ان ايغري ولا بارتي بوزيتيف ديال ان زد. دونك راه تجيني هي الان ويتيام، هي 1 على 8 ديال هاد الصفير. مي ملي غادي نكون خدام في دو ديمونسيون تجي غير 1 على 4. متفقين. دونك غتجينا هي هادي. دونك غتجينا كيما العاده. دونك الدراري غتمشيو لنا. دونك هذا هو لو نومبر ديتا. دونك راه هو هذا 1 على 8 مضروب في داك الفوليوم ديال ديك الصفير. متفقين. دونك غتجيك 1 على 8 في داك لو فوليوم. دونك هو هذا. دونك هذا هو لو فوليوم ديال الصفير. دونك غتعوض كيما العاده. دونك غطيح في هاد لا غولاسيون. دونك تو سامبلومون دونك سولمون الحساب وصافي. متفقين. دونك غتجينا واحد 3 بي راني نسيتها 4 بي على 3. دونك خاصك تصايبها هنايا باش تجي الامور مقاده. متفقين. عاوتاني دونك غتجيك هي دي. دونك سولمون الحساب وصافي. الكا دو ديمونسيون. دونك عندنا لينيرجي هي هادي. متفقين. افيك دونك قلنا ان اكس و ان ايغريك مالهم كبر من الزيرو. دونك غتجينا هاد ليكواسيون ديالها سي ليكواسيون دان ديسك دو رايون، هذا لا غاسين ديالو. صافي متفقين. دونك في دو شنو غتجينا هي هادي. دونك غتمشي غير هادي. شنو هي عاود فين عندك لا سيرفاس. دونك غتجيك هي 1 على 4 مضروبه في السيرفاس. دونك السيرفاس هي بي ار كاري. دونك هاد ار كاري نجي نهز الكاري هنايا. دونك عاود فهمت هاد او. دونك غادي دير لها الديريفي بارابور او وغضرب في هاد 1 على 8 1 على 4 حيت قلنا كتاخد ان اكس ان ايغريك بوزيتيف. متفقين. دونك غتجيك واحد لا كونستون. كادان اوسيلاتور هارمونيك الدراري. المشكل اللي كيطيحوا فيه الطلبه انك هنا كيعطيك هو هاد ليكسبرسيون. انت اوتوماتيكمون قبل ما تصايبها حتى خاصك دير لنا ليكسبرسيون ديال الاش في الكاكوانتيك. دونك ملي غديرو في الكاكوانتيك دونك غدير ديك لا بروجيكسيون وتخرج وتحسب داكشي وتشوف هاد ليكواسيون ديالاش. دونك سيتو الطلبه هادشي اللي كاين. تبارك الله عليكم. كنتمنى لكم التوفيق والنجاح والامور ديالكم تكون مزيانه. تشاو.